والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم البنات، كي راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وكامل غاية وكامل بصحة وعافية يا رب. المهم قبل ما نبدا la vidéo ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonner في la chaîne تاعي. المهم كما شفتوا في بداية الفيديو كنت نط الصباح انا وعجوزي، خرجنا برا كانوا خاصيني صوالح هاد الكتان ولا سموه la toile coton، même كانوا خاصيني صوالح واحد اخرين، كنت شريت غير اللي خاصيني ورجعت. مكان هنا مازال الوقت، انا déjà كنت خرجت انا وعجوزي على 8، تسمى كي دخلت كانت 9:30 هكا ساعة برا. كنت شريت كل شيء وجيت من بعد نوريكم شا خدمت بهذاك الكتان. كنت ديت غير les mesures و ça y est. وهنا هو تلقيت عجوزي مشبخه هذا السميد ومخلياتو، كي هو انا درته يدور في ال pétrin، لانه كان عندي نهار بنخرج فيه بنروح للحمام. هنا دورته لها، خليته يدور vitesse 2 ولا 3 وخليته يدور مليح مليح واحد ربع ساعة ولا باش يجيكم المدلوك تاعكم ولا مسمن شباب، لانه هي كانت رايحة دير بهم حاجب و en même temps دير حبيبات مسمن باش نشربوا بهم القهوة. حنا نقولوا له المدلوك، à part عجوزي تاوعي يقولوا له المسمن. هنا جيت باش نخدم les cookies، تروحي نخدم كاع في واحدة اخرى لانه ما شريتش البيكربونات، وكيما تعرفوا les cookies يتخدموا بالبيكربونات و en même temps الزبدة تجي ذايبه. mais خدمت les faux cookies، ال cookies الكاذب. شا درت 250 غرام تاع دهان وطلعتها مليح مليح بال batteur حتى ولا لي الدهان blanc. درت له كاس سكر cristallisé وثاني زدت خلطته مليح مليح. وهنا درت la vanille وزدت لها 3 حبات بيض، درت 3 complets باش يجيكم fondant وشباب. انا هذا اللي خدمت به، خدمت عادي بالسكر cristallisé و même درت الحبة تاع بيض complet. يا كيما تعرفوا les sablés ديروا فيهم غير jaune، mais انا هذا قلت لكم كوكيز الكاذب. ودرت ثاني كواش درت 3 مغارف bombées تاع كاكاو وخلطتهم مليح مليح بال batteur. المهم هو تبغوا تخلطوا بال batteur ولا بال pétrin، قد ما يذوب لكم هذاك السكر cristallisé. ودرت 4 مغارف bombées تاع مايزينا وطلعتهم مليح مليح بال batteur. وثاني شا درت وحده la levure chimique، ماشي كاع هي تاع فيها sachet فيها 10 غرام، mais انا ما درتش كاع 10 غرام، درت غير شوية ناقصه واحد 3 غرامات هكا. وخلطتها مليح مليح ومن بعد لميتهم بالفارينه. هي الكوكيز الاصليين نفس الطريقة، ولكن تحكموا ديروا ما فيهمش المايزينا و même الزبدة تكون ذايبه، وما ديروش la levure chimique، ديروا البيكربونات. حتى كاش مرة نشاركهم معاكم. وهنا بعد ما لميت العجينة مليح مليح، درت لها، شوفوا ما تعجنوهاش، لموا غير بصباعكم باش يجيكم الكاطو تاعكم شباب. ودرت les pépites chocolat، هذوك الحبيبات تاع الشوكولا الصغار، وحكمت حشيتها هنا ب chocolat à tartiner تاع اوبتيلا، ودرتهم كريات صغار كيما راكم تشوفوا في الفيديو. و même انا هنا كانوا عندي حبيبات vermicelle تاع الكاطو هذيك تاع الطورنو، زدت خلطتهم حتى هما، نبغيه بزاف في les gâteaux secs. سبحان الله و même يفكروني في الطفولة تاعي. نشفى كي كنت صغيرة مرت خالي كانت ديما ديرهم لنا هذوك les vermicelles في الكاطو، على ذيك قعدوا لي فيه راسي، وليت ديما وين ساعة ساعة وين ما ندير gâteau sec نديرهم فيه. وحنا كانت هذه هي النتيجة النهائية بعد ما كورتهم وخليتهم قعدوا واحد 10 دقائق ولا، ودخلتهم لل four. المهم كي طيبوا على 180 درجه الا كان ال four تاعكم ventilé، والا كان ال four تاعكم ما فيهش ال ventilateur شديروا حموها مليح ومن بعد نقصوا لها للنار وطيبوا الكاطو تاعكم عادي. ولا كانت الكوشة حامية بالبزاف cuisinière كيما تاعنا هذه ديروا مغرف وخلوها محلولة شوية. وهنا المدلوك تاعي ولا العجين تاعي بعد ما تعجن لي مليح مليح، هنا كنت قطعته في ال plat وخليته يريح باش من بعد نخدموه. وهنا جيت هذوك les cookies تاوعي بعد ما بردوا، شوفوا كيش جاو بزاف شابين وبزاف ثاني ملاح تشربوا بهم القهوة. و même كي راه الدخول المدرسي جا طيقوا ديروهم لولادكم يشربوا بهم القهوة. وهذو هو les cookies تاعي. هنا كنت جيت لميت قشي تاع الحمام. احنا كنا رايحين déjà، هنا كان مازال الحال شوية، كانت 11:30. قلت نوجد صوالحي على البكري. هنا بعد ما وجدت مقامتي تاع الحمام وقشي وكل شيء، جيت هنا نوجد في ال cosmétique. هذا البغيم تاع فرفشه، هذا الريحة، وديت هذا le lait corps اللي نخدم به ديما نبغيه، ريحتهم بزاف شابه. وديت هذا ال palette صغيرة تاع الماكياج وال fard à joues هذا مديت معايا normalement، وزوج تاع les pinceaux وال anti-soleil obligé، parce que ماني ندير حتى fond de teint. ال traitement اللي مده لي الطبيب حبست كاع ال fond de teint، en même temps راني ندير في ال traitement تاعي، هذا ال gloss وال rouge وهذاك الطالك هذا مكان. وهنا كي جيت لقيت عجوزي c'est bon بدات تخبز، كانت دارت حبيبات مدلوك، وهنا كانت تدير في المحاجب باش نفطروا بيهم، لانه في هذا النهار كانوا جايين حماتاتي باش نروحوا كاع للحمام. وهنا بعد ما حممنا كي جينا الحشيه لقينا عجوزي موجدت لنا هذا هو ال plat تاع القهوة وحطت لنا هذوك les cookies اللي طيبناهم، و même المدلوك اللي كانت دارتها هي دارت لها العسل، انا ما صراحة ما نبغيش معسل. وهنا كاع في الحشيه بديت نخدم هذا المخايد اللي قلت لكم خرجت على جال الكتان، كنت شريت المخايد هذو تاع ابره ال pique-pique، ولا يقولوا لها والله ابره الحج normalement هكا. كنت خدمتهم باش نغير الديكور تاع la chambre. وهنا كنت imprimيت هذه الوراقيه من ال Pinterest باش نخدم بيهم، وجرافيتهم بهذا الورق الكربون. وكي نكمل النتيجة النهائية راح نوريكم، لان راح ندير تغييرات ان شاء الله. وهنا للعشاء جيت درت عشاء خفيف، لانه تعرفوا فطرنا بالمحاجب والمحاجب ثقال شوية، درت لهم غراتان خفيف بالبطاطا والدنجال، وقليت شوية poulet haché، ودرت له ال crème fraîche والفرامج. هذا مكان يجي بزاف شباب وبنين. وهنا كان هذا هو عشانا، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. بالنسبة للمخايد هذو هما les modèles اللي كنت خدمتهم، وهذا الموديل تاع الكروشي من بعد نخبركم شا غادي نخدم به.